أصعب فراق أصعب فراق إنك تفارق شخص جسديا وروحه لسه سكناك، إنه يغيب عن عينك وصورته في قلبك ملازماك. أصعب فراق إنك تفارق حد عمرك ما سبته ولا هو يوم ساب، ووقت ما تسيبه تكون النهاية وبدون أسباب. دبل الورد في غيابها دبل الورد في غيابها، والقلب اللي كان حالف ما يسيبها غصب عنه ساب. مش عيبي والله مش عيبي والله، أنا ما حبيتش في حياتي غيرها وبرضه مش هعيبها، لأن القدر هو اللي خلاني أسيبها وأكذب لو قلت نسيتها. لو نسيانها سهل عندي يبقى عمري ما حبيتها، وحالف بعدها يشهد عليا. عمر الحزن ما بيتدارى وهو بيغير في ملامحي. الضحكة اللي كانت مرسومة عليا دايما تقريبا نسيتها، مش فاكر حتى آخر مرة شفت فيها النور كان إمتى. والقمر اللي كان بينور ليلي اتبدل بشمعة مش نجمة. لون حياتي اتغير من بامبي لأسود شديد، وبقيت من بعدها وحيد ما بين 4 حيطان ودخان سجايري بقى مالي المكان. وصوت البيان اللي كان مليان فرح بقى مليان أحزان. وبقيت بردد تملي جملة الست: طالت ليالي الألم وتفرقوا الأحباب، وكفاية بقى تعذيب وشقى ودموع في فراق. والأصعب إني عارف إنه صعب اللقا، غصب عنها وغصب عني مش قادر أنساها. زي ما جمع بينا القدر وفرقنا، قادر يشيل الحب من قلبي ويخليني أنساها. غير كده يبقى هعيش عمري مستني لقاها. أصعب.